Hello guys, j'espère que vous allez bien. على خير وبخير. Ça fait longtemps ما دوينا. فاليوم السوجي اللي بغيت ندوي فيه على خيانة الأمانة. لما كنتيش عارف صاحبك من عدوك اسمع لهاد لا فيديو. فصاحبك أو صاحبتك اللي تتموت عليه تتقول ديما صاحب العمر اللي تيقول لك تنبغي يكون موت عليك. فباغ اكزومبل لو كان شخص غير جدير بالثقة، مثلا نتوما ثلاثة ديال الناس وكاين واحد السر بيناتكم، تتجي وحده ولا واحد تيقول لك اش كاين مي ما تقولش راه امنتني ولا امني على السر ديالو. اوكي، هذا خاين الامانه. فكيف ما عاود ليك غيجي واحد النهار وهيعاود عليك حتى نتايا، فهذا ماشي صديق العمر وغير جدير بالثقه. كاين نوع اللي ديما باغ اكزومبل دونك تيتسلف حوايجك، ساعاتك، ملي تكونوا خارجين ديما هو ناسي الفلوس، ديما ما هاش معاه، ديما خصني ندوز نتيري، ديما ما عنديش الصرف اتسيتيرا اتسيتيرا. ولا باغ اكزومبل تيجي يدي الحوايج من عندك، سوا ما تيردهمش غالبا، سوا لا ردهم ليك تيرد لك الحاجه خاسره على ود الغير اللي فيه. فهذا ماشي صديق العمر او هادي، فهو سوا بروفيتور او بروفيتاز. لو كانت الغيره تتلعب دور كبير، يعني انتي باغ اكزومبل ناجحه مزوجه عندك راجل زوين غيرانه منك، تديري شوبينغ ديما وهي لا او هو غيران منك، وهذا الشيء تيبان لك في التعليقات ديالو. الوغ كيفاش راجل دار لك هادي؟ انا ما نرضاهاش راسي، علاش هضر معاك هكا بهاد لا مانيير؟ وهي لو جاها تشريه باموال الدنيا ودير لامبوسيبل باش تخليه عندها، تحاول انها ترضيه باي طريقه، تعطيه مهم باش يبقى معها. حاجه اخرى باغ اكزومبل تقول لك ولادك ما مربينش مزيان، ديها فيهم شويه، ذوقك في اللبس خايب، في نفس الوقت راه ديما لابسه معاك. فهمت السطا كيف ما تنقول. كاين واحد النوع اللي تيتعاود على المشكله ديالك، باغ اكزومبل عندك ان بروبليم فيكو هو طون امي، تتمشي عنده تتعاود له، فعوض داك الشخص ما ينصحك كيفاش يعني يجلس معاك اطابل باش تلقاو شي حل داك البروبليم، تيبقى تيسخن فيك. فهذا ما باغيش لك الخير. مثلا انا قلت ليا كان شي نقاش مع الوالده ديالك، فيكو لي بارون ديالنا تيخافوا علينا، فديما تيبقى داك السويفي. فعوض ما يهضر معاك ما يرجعك لطريق الصواب، ماماك علاش تحكم فيك، صافي كبرتي خليهم الدار واجي جلس معايا، عوض ما يهدي النفوس بيناتكم. بغيف تيحاول يقطع لك جميع العلاقات باش ينفرد بك هو. هذا ماشي صاحب. كاين واحد النوع ثاني اللي تيهدمك معنويا ويهز لك الثقه في النفس ديالك. مثلا انت باغي تبدا شي فورماسيون ولا تفعل شي بوست كوا كو سوا، لا انت ما هتقدرش على هادشي، النيفو طالع عليك، عوض ما يشجعك. اوكي، كاين الصاحب اللي تيبارطاجي معاك اي حاجه خايبه، وقليل فين نقول لك الزوين ديالو مالوغوزمون، من غير الا اكتشفتيه بالصدفه. باغ اكزومبل ناري راجلي وصاحبي ضحك عليا وخلاني دابت مع دارنا، ما عنديش الفلوس، كيف ندير مع راجلي، صاحبي ما بقاش معايا. هنا تتولي اوبليجي انك تساندهم وتلقى معاهم الحل. اما ملي تجي تحب او تخطب او تزوج او تشري فواتور جديده او دار او تخبي شويه فلوس في الكونت ولا شي حاجه، المهم شي حاجه زوينه، فانت ما تتعرف حتى حاجه. علاش؟ حيت انت للهم وبس. و كاين عاوتاني من لي زامي اللي ما عندوش ديك الفكره ديال ليشونج في لا ريلاسيون ولا في لاميتي، فممكن تاخذ منك وقتك، تهبطك باغ اكزومبل تصات لي ملي تكون عندها ان بروبليم ولا عنده شي مشكل يتم جاي لك جاي لك تيشكي عليك، يجي تسلف منك فواتور، فلوس، حوايج، ملي تتبغي انت يعني كونتر بارتي شي دوموند ديما الاعذار. اوكي، فهذا ماشي صاحب العمر. حاجه اخرى هذه مهمه بزاف دونك بالنسبه ليا، فالبنت او الصاحب اللي تيكون التاثير ديالو عليك سلبي فديما تيهبطك لتحت. مثلا ما تيشجعكش انك تقرا تزيد القدام، ما يدويلكش مع معرفه، الا كان معرفه باغ اكزومبل الا كان في ايديه باش تخدم او يعاونك بشي حاجه باش تبقى ديما قل منه ويعقد يديه. اوكي، ما يشجعكش انك تصلي وترجع لطريق الله اون باراليل،
فديما دوك لي نيجاتيف فايبس وديك الطاقه السلبيه تتاثر فيك ولو بدون القصد ديال دوك الاصدقاء ديالك واللي انت معاهم ما تتكونش على طبيعتك. فديما خاصك تمثل ودير واحد ان سيغتان نيفو ان بريستيج باش تبقى اليس، باش يبقاو هما بليتو اليس. فسينو هتسمع منهم واحد الكلام ساخر هي بتحكوا باللعب، تدوز لك واحد الميساج اللي تيحطموك معنويا وتيبقاو يطلعوا يهبطوا فيك كيف ما تنقول. فانا كصاحب او كصديق العمر خاصني ندخل ونمنعك من الخطا او الغلط او الخطر في وقت اللزوم، ولكن بأدب ونوجهك للطريق الصحيح. سينو هذا راه ماشي امي وماشي صديق العمر كيف ما تنقول. الوغ جايز، احسنوا اختيار الاصدقاء ديالكم. ما تنقولش سهله، ماشي من ديبار غادي تلقى ان امي، فتعاشر بزاف باغ لا سويت تو فيلتري دوك لي زامي ديالك، المواقف هي اللي تتبين كلشي بيان سور. مع المده تقدر دوز سنين مع شخص وفي الاخر يطلع ما يسواش وما يستاهلش ديك الصداقه ديالك. فما تقولش ضيعت وقتي، او كونترير فكانت استفاده جايه استفدتي. دونك اسمو مولا تحط كل واحد في لو كادر ديالو. دونك جو vous remercie infiniment. تحيات صاحب السعاده ونتمنى نشوفو ان شاء الله في الفيديو الجاي.